ويعظم أثر القرآن في القلب بأن يعلم علم أهل السعادة والخير في الآخرة والأولى، وأهل الشقاوة والشر في الآخرة والأولى. وفي معرفة القلب لأهل السعادة ولأوصافهم ولأحوالهم وللطرق التي أوصلتهم للسعادة في الدنيا والمنزلة العالية في الأخرى. ترغيب للقلب في أفعالهم وفي أحوالهم وفي محبة الصالحين والاقتداء بهم. وفي معرفة القلب لأحوال أهل الشر ومنازلهم والطرق التي أوصلتهم للشر وسوء حالهم في الدنيا وسوء حالهم في الآخرة. معرفة القلب بهذا تثمر بغضا لهم وبغضا لطرائقهم وبعدا عنهم وبعدا عن صفاتهم. وهذا من أعظم ما يوصل العبد إلى دار النعيم وينجيه الله عز وجل به من دار الجحيم. وهذا من أعظم أثر القرآن في قلوب العباد. ويعظم الأثر في القلب أيها الإخوة إذا انضم إلى معرفة الله معرفة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعرفة أحوالهم وما جرى عليهم مع من وافقهم ومع من خالفهم وما هم عليه من الصفات العالية والأخلاق الكريمة. فإن القلب إذا علم هذا من كتاب الله أثمر ذلك في قلبه محبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم واقتداء بأخلاقهم وعملا بما هم عليه من الأعمال الصالحة، فتثمر معرفته لهم ولأحوالهم وأعمالهم حبا عظيما لهم في القلب يثمر للقلب الاقتداء بهم، فيكون لقلب المحب لهم حظ من صلاح قلوب الأنبياء بمقدار حبه لهم وبمقدار اقتدائه بهم عليهم السلام. وخيرهم وأشرفهم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ومعرفة النبي صلى الله عليه وسلم ومعرفة أحواله ومعرفة أخلاقه تثمر في القلب صلاحا عظيما ومحبة كبرى له صلى الله عليه وسلم واقتداء به واتباعا صادقا بالاهتداء بهديه صلى الله عليه وسلم.